هلو يا الحبايب، شلونكم؟ شلون اخباركم؟ اليوم راح اسوي تبسي باذنجان ويا الكبة. طبعا تبسي اغلبية الشعب العراقي يحبه. راح اقول لكم شلون اني اسويه على طريقتي. طبعا هو كل سهل. عندي هنا باذنجان قطعته بهالشكل هذا. اوكي، باذنجاناية وحدة هنا عندي كبيرة. اذا تردون باذنجانات اثنين تستخدمون. هنا عندي فلفلة، بصل، طماطة. عندي هاي الكبة، عندي اي كبة برغل انتي تحب عندك اياها تسويها بالبيت عادي. اني هنا أنا استخدمها كبة نبيل عندنا استخدمها مال هي تبسي. اوكي، اي كبة برغل انتي بامكانك ان تستعمليها. هنا أنا عندي لحم راح احط ويا الكبة فوقها ويا لحم سلكته بهالشكل هذا وراح احطه. ممكن تكتفين بس بالكبة. أنا مرات اسويه يعني اكتفي بس بالكبة، ما اسوي وياه لحم. بس رادوا اليوم ويا الكبة احط لحم، فراح احط يعني ممكن تستغنين عن اللحم. هسه راح اجي اقلي الخضار اللي عندي واقلي الكبة همينه، وراح بعدين اقول لكم ايش راح الصلصة اللي اخليها فوقها ايش راح تكون. خليكم وياي اقلي وارجع لكم. وهسه يا الحبايب مثل ما تشوفون قليت كل شي عندي. هنا أنا قليت البصل والفلفل، قليت هنا الكبة. طبعا الكبة إذا عندكم من هاي الكبة الكبار الموصلية أيضا تقدرون تستعملوها، تقصقصوها وتحطوها لي جوا بدل هاي، هي نفس هاي. أوكي، قليت هنا الطماطة همينة هيجي شوية بالأخير ورا ما كملت كل التقلى، حطيتها بالطاوة وهيك مجرد أنه ذبلت عندي. وقليت هنا الباذنجان، حضرت هنا معدنوس يعني لي فوق أحطه بعدين. وهنا الصلصة هسه بالأخير أقول لكم شلون أسويها للصلصة. هسه راح أجي يا حبايبي أجي أصفط بالتبسي. طبعا بدون ما أضيف أي دهن، لأن تعرفون الباذنجان وحش الطاوة يا هو يعني كله دهن، يذب دهن يمص الدهن. راح أحط شوية كم باذنجاناية هيجي في جوا مثل ما تشوفون هيجي. اوكي، راح احط فوقها الكبة هيك بالصورة هاي. طبعا الكبة كلش طيبة بالتبسي، وايد اطيب من اللحم وبدون اي شيء. الكبة هاي كلش طيبة تكون بالتبسي، راح تحبوها جربوها. راح احط اللحم، مجرد سلكت اللحم ما يحتاج اقليه. راح يا الصلصة راح يكون كلش طيب. الصورة اوكي، الصورة هاي. طبعا اللحم اني بس من يكون زوجي يريد تبتي احط له لحم من وحدنا فقط احط كبة. هسه راح اجيب احط البصل بهالصورة هاي انثره فوق فاخ، واجيب الفلفل همينه بهالصورة هاي. هيجي بعدين اجيب هسه الباذنجان اللي بقى عندي واصفطه لي فوق. اوكي يا الحبايب بهالصورة هاي، ماكو اسهل منه. هي يلعب دور هالصلصة اللي تحطيها فوقها. راح انطيكم صلصة كلش طيبة وسهلة، حطوها فوقها وراح يعجبكم. مرات ضيوف يجون اوكي تكونين مستعجلة، فقط انه تسوي هذا على السريع، تقلين تحطين شي فوق شي. خضار متواجدة بالبيت دائما، هاي تكون الخضار ما نستغنى عنها، تكون متواجدة بالبيت، تسوي على السريع وتقدمي ضيوفك. صفرته بهالطريقة هاي.
اوكي هسه اجيب الطماطة. هاي الطماطة عندي هنا. اوكي راح احطها فوق الباذنجان. طبعا الخضار ملحتهن قبل لا اقليهن شوية، حطيتلهن كل من على رشة ملح رشة ملح. اوكي صفت بهالطريقة هاي. حطيت الطماطم مثل ما تشوفون. هسه راح ارش المعدنوس المثروم او الكرفس. عندي شوية مجمد حطيته بالمجمدات كنت بالفريز. هالصورة هاي. هسه اخر شي راح اجيب الصلصة واحطها. راح اقولكم شنو احط له الصلصة مالتها. للصلصة يا الحبايب شنو احط؟ عندي هنا كمون، عندي ملح، عندي كزبرة وكاتشب وصاص. عندي هاي احطها وياها معجون طبعا ومي. اخلط هاي كلها المكونات مع بعض واحطها وين؟ فوق التبسي. اذا تحبون تحطون شوية تردون بيه حموضة، احنا ما نحب بيه حموضة، تحطون شوية دبس رمان وياه. انا بالنسبة لي ما احط دبس رمان لان ما هالقد نحب شوية التبسي يكون حامض. خليكم. هاي حطيت المعجون وراح احط فوقه مي. اشوفكم تقريب كوبين مي حطيت فوقه. انا احب تكون بيها تشبع بالصلصة ما يكون يابس. اوكي اخلطها هسه كلها مع بعض. طبعا هاي بهالصورة هاي يذوب عندي المعجون والها. بعدين اديرها فوق الفرن فوق التبسي. اوكي المكونات ما قلت لكم، خاف تسألوني عليها تقولون ما قلتي لنا شنو المكونات. ايش قد يعني؟ المعجون تقريبا ملعقتين اوكي، وملعقة كاتشب وملعقة صاص، والكمون والكزبرة والملح كل شي على ملعقة. الملح نص ملعقة اقل اوكي لان اني ملحة هنا الخضار عندي. فكل كوبين مي هاي تكون مالته المقادير. فحبايبي خاف تسألوني تقولون ما نزلتي. هاي مقاديرها اوكي يما. هسه شو اسوي؟ هسه راح اديرها فوق التبسي بهالصورة هاي. بسم الله وعلى بركة الله. شوفوا حبايب كل ما كانت الصلصة بيها زيادة راح تكون اطيب واطيب صدقوني. خليها بالفرن لحد ما تتشبع به الصلصة وتصير طعمها ولا اطيب. واو بهالصورة هاي. اوكي هسه راح احطها بالفرن. راح احلقه طبعا بس من جوا، بعدين اريد احمره من فوق اخر 5 دقائق بس اعلقه من فوق. وكل واحد حسب نوعية الفرن طبعا مالته. درجة حرارة متوسطة او اخليه على كيفه لحد ما يصير عندي. من يكمل اشوفكم اياه. وهاي حبايبي طلعت التبتي من الفرن بعد مرور 3/4 ساعة تقريبا وصار عندي. شوفوا ما ينشف حيل ويصير ميبس هيجي. طبعا ريحة خرافية واني صراحة كل شي بباذنجان كلش احبه واعشقه. معه ماكو اسهل منه. واذا حبيتوا سووا اشتراك بقناتي المود يوصلكم كل ما هو جديد مني. تحياتي لكم يا الحبايب.